يا هلا ومرحبا فيكم مرة ثانية أعزائي المتابعين في حلقة جديدة لهذا الأسبوع، وهاي الحلقة حلقة قصيرة ولكن فيها مفاجأة جدا جدا حلوة. في البداية حبيت أشكركم وأقول لكم شكرا لكم من القلب على أنكم وصلتون هذه القناة إلى 5000 مشترك، واحتفالا بهذه المناسبة الحلوة راح أعطي واحد من المتابعين هاي الميكروفون الحلو من شركة Warm Audio اللي هو ال WA47 Junior. شروط الاشتراك جدا سهلة، كل اللي عليك تسويه أنه تضغط على ال like وتكتب لي تحت في التعليقات في شنو راح تستخدم هاي الميكروفون، هل راح تستخدمه حق غناء، حق تسجيل آلة معينة، حق أي شيء ثاني. وادخل على رابط صفحة الانستغرام وسوي follow حق الحساب، وإذا وصلنا إلى 1000 like على هاي الفيديو راح أسوي raffle أو سحب على هاي الميكروفون الرائع. طبعا إذا حابين تشوفون ال review عن هاي الميكروفون ومقارنته بأخوه العود اللي هو ال WA47 راح أخلي رابط هاي الفيديو في هاي الزاوية. إذا وصلنا هذا الفيديو إلى 1000 like راح أعطي هذا الميكروفون إلى واحد من المتابعين أي مكان كان في العالم. أنا راح أتحمل تكاليف الشحن حق هاي الميكروفون سواء كنت أنت موجود في أي مكان في العالم. ومرة ثانية حبيت أقول لكم يا جماعة شكرا من القلب على دعمكم الدائم لهذه القناة. ما أوصيكم تعطوني like حق هاي الفيديو وتكتبون لي comment تحت في التعليقات وتسوون follow حق الانستغرام account، وإن شاء الله يكون هاي الميكروفون من نصيب واحد منكم. شكرا لكم مرة ثانية وأشوفكم إن شاء الله على خير.